ليلة الرؤية. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين، وبعد. وقد تحقق لدينا شرعا من نتائج هذه الرؤية الصحيحة عدم ثبوت رؤية هلال شهر رمضان المبارك. أعزائي مشاهدي القناة الثانية، أعلنت دار الإفتاء المصرية بأن غدا الأربعاء هو المتمم. تتجه أنظار جموع المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها إلى السماء لاستطلاع ميلاد هلال شهر رمضان الكريم، وتقام الاحتفالات الكبرى للإعلان عن قدومه في 29 من شهر شعبان. ويزف مفتي الديار موعد حلول الشهر والذي ينتظره المسلمون بلهفة لما فيه من رحمات وروحانيات عظيمة، ويتقربون فيه إلى الله بالعبادات والأعمال الصالحة. تابعوا برنامجنا من روايح رمضان.